السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. هلا حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله يا رب بخير. اليوم جايب لكم طريقة فتح الحظر عن حساب الويتشات. خلينا ندخل على حسابنا المحظور اللي هو هذا، نحط الرقم مالتنا او المعرف وال user، الرمز اقصد، وندخل عليه. يقول لك تم تأكيد من حسابك انه يعني محظور، وسبب الحظر اللي انت تفتح اكثر من نسخة مال ويتشات. خلينا ننتظره يحمل. نضغط هنا على هاي العلامة الخضراء وننتظره. ننتظره لحد ما يحمل. لازم ننتظره شوي. خلينا ننتظره لان هو هاي التحديث الجديد اللي هسه صارت بيه هاي الطريقة اللي نقدر نفتح بيها الحظر مال حساب الويتشات. شوفوا حبايب قلبي، طلعت لكم هاي الواجهية من ورا ما انتظرناه راح تطلع لكم هاي الواجهية. شوفوها ايش راح نسوي. نضغط على هذا السهم الاخضر، شوف هذا السهم الاخضر ونسحبه هيك. شوفوا حبايب قلبي تابعوني، ننتظره نجيب هاي يكون هنا تجي ونعوفها طاق صح. ننتظره شوي، ولا تنسون الاشتراك بالقناة اذا عجبكم الشرح، ونحتاج دعمكم على مود نقدر ننزل لكم بعد هواي شروحات. شوفوا حبايبي قلبي، نختار اللغة، الدولة مالت يعني مالت الحساب، ونحط بيها الرقم اللي مفعلين بيه الحساب. نضغط على هاي عراق، نحط هنا الرقم، ننطي ننتظر شوي. هسه راح يجي لنا رمز. اجانا الرمز على هذا الجهاز الثاني. خلينا نخلي الرمز. 8917، ننطي تم وننتظر. فتح ان شاء الله الحساب. خلينا ننتظر. فتح ويانا الحساب، ننطيه تسجيل دخول وننتظر. فتح ويانا الحساب. تحياتي لكم، حمودي ابن البصرة.